حد عنده تفسير للكرة دي؟ حد عنده تفسير للكابتن محمد شريف؟ ايه اللي فكر فيه في اللحظة دي؟ يعني لا، ده يا راجل، ده انت ما شطهاش يا راجل وطلع بره حتى. تديها في رجل في ايد الجون. يعني انت يا راجل، ده انت لو انت مش عارف يعني إيه هو السبب اللي انت ممكن تقدر ان انت يعني لو حد جه قال لك الفرصه دي انت ضيعتها ازاي، تقول له انا ضيعتها ليه؟ اصل انا شفت ايه وكان في حد مضايقني. ده ما فيش حد مضايقك يا راجل. ده انت في الانفراد بتاع ريال مدريد كان، انا واحد من الناس قلت ده قلبها زقها من قدام. تمام. لكن ده انت فين؟ ده انت ما فيش يا راجل. ده انت ما فيش خالص. يعني بجد انا مش